مين من هول النجمات ما بتحبي لها صوتها ومش ممكن تسمعي لها غنية أو بتاكلي سمك؟ أحلام، نانسي عجرم، نوال الزغبي، هيفا وهبي، إليسا وشيرين. مش ما بحبها، أنا ما بسمع لها. بتكرهيها؟ أحلام، لا ما بكرهها، أحلام ما بسمع لها، ما بعرف لها ولا غنية. ليه بتكرهيها؟ ما بكرهها. okay، بتفضلي بتفضلي تحكي على أحلام ولا تاكلي سمك لهالدرجة. مين بتكرهها أكثر، سمك ولا أحلام؟ ما بكره لا السمك ولا أحلام. هلا ما بحب طعمه بس يعني. ايه شو انا عامل لك تكرهيه بالشخصي يعني؟ اكيد ما حتكرهيه بالشخصي. شو انه مش انه عامل لك، مش انه خانقه انت ولا لا بكره السمك اكثر من احلام. تكره لا ما بكره احلام. ليه بتكره؟ ما بعرفها. ليه بتكره احلام ولانا روز؟ ما بكرههم، هلا بحبهم. بحبهم والله. ما بحبهم؟ بحبهم. بحبهم. انت ما بتعرفيهم، كيف قلت قبل شوي لانا روز ما بتعرفيها؟ يعني ما يعني طلعتي بتحبيها، طلعتي ما بتعرفي، ما بتحبي مضمونه بس بتعرفيها. انا بحب كل البشر.